السلام عليكم. خاي المجتمع، خاي المجتمع خصو يكون كلشي بخير، يعني المجتمع كامل. الا ما كانش المجتمع بخير راه شي حاجه، شي خلل كاين تما ماشي هو هذاك. المهم واحد جوج الخبيرات زوينين. الخبر الاول، واحد الصفعه، واحد الطرشه كبيره، عرفتي قد الحجم ديال البحر الابيض المتوسط، عطاتها اسبانيا النظام الجزائري، فهمتوني؟ يعني رئيس الحكومة الاسبانية امر او طلب من المستثمرين الاسبان اللي كيستثمروا في الجزائر، قال لهم سحبوا من تما الاستثمارات المالية ديالكم. طبعا الاستثمارات الضخمة كاينه تما في الجزائر، يعني من طرف الاسبان، قال لهم ديك الاستثمارات اللي كديروها تما راه ماشي مزيانه، يعني ديك البلاد ما عندوش استقرار، يعني ما كيديرش الخير حتى خوتو حتى في جيرانو، عاد غيديروا فيكم نتوما. قال لهم اسيدي سحبوا ديك الاستثمارات ديالكم وجيبوهم لواحد البلد اخر. فين هذا البلد؟ غير قريب. فين؟ غير المغرب. يعني ممكن تقطع الحدود، عفوا تمشي لتونس وترجع لاسبانيا وتجي للمغرب، يعني كاين واحد المسافة ولكن ماشي مشكل. انا متاكد غادي يمشيو ويرجعوا لاسبانيا عاوتاني يوليو المغرب باش يستثمروا هنا، لان هنايا كاين الاستثمارات هنايا، يعني كيسيل اللعاب ديال البلدان اخرى العالمية باش يجيو يديروا لنا استثمارات. لان علاش حنا كلشي كيشجع هنايا على الاستثمار في هذا البلد هذا. عندنا تبارك الله يعني ميناء المتوسط اللي كاين هنا في القصر الصغير، يعني من احسن ومن اكبر الميناءات في العالم، فهمتوني يا ود الاخوان ديالنا. يعني وكذلك هنايا الشعب كيرحب بالجميع، يعني وهنا الشعب كيرحب بالجميع. هنايا الخدامة يد العاملة يعني كف تبارك الله عليهم، كيخدموا اي حاجة. ايوا انتم ما فيكم خير. والخبر الثاني ديال الوداد، الوداد البيضاوي سيدي مشى يلعب الكره، انتم يعني مشيتوا بحال اللي درتوا لهم ماشي استقبال بل درتوا لهم مداهمة امنية، يعني الطاقم تعديتوا عليه، بقيتوا كتقلبوهم كانهم تما يعني في شي ما عرفت فين غاديين، يعني شي الحرب ولا ما عرفتي غاديين. الناس غادا تلعب الكره، علاش غتمشيو للطاقم ديالهم الخلية الاعلامية غتاخذوا لهم الكاميرات؟ حيت شنو عندكم تما؟ عندكم الجزائر عبارة عن طواليت، يعني باش ما تصوروهاش، باش زعما ما تجيوش الكاميرات ديالكم وتصوروا الجزائر وتمشيو تقولوا احنا كذا كذا، يعني عبارة عن طواليطات. ها يعني الجزائر عبارة عن طواليط، فيما احنا المغرب ما كاين حتى شي مشكل، اجي وصوروا، بالعكس ماشي غير نعطيو لكم حنايا كاع، جيروا صوروا نتوما ولا بغيتو حنا نعطيو لكم كاميرات، غير صوروا، لان المغرب فيه ما يتشاف، المغرب فيه ما يتشاف اصاحبي. هذا النظام الغاشم، النظام الغبي، غبي وغبي جدا. كتبغيو تكرهوا الشعب ديالكم فينا حنايا، وحنا كشعب بين الشعبين ما كاينش العداوة، حنا خاوه خاوه، ولكن الحكومة ديالكم او النظام ديالكم النظام فاشل ونظام ديكتاتوري، نظام ديكتاتوري، نظام ديال les couches، النظام ديال الترويله، النظام ديال الطواليت.